أنا ما عمرني كنفكر في الفاسدين. اسمعني السيد الرئيس، أنا ما عمرني كنفكر في الفاسدين. الفاسدين هذاك شغل القانون، شغل القضاء، وشغل الدولة. أنا كنفكر في هذاك اللي جدي والنزيه وأساء التدبير. وكان عندي نقاش مع مسؤولين في هذاك المجال الجنائي، تنقول لهم حيت يجيك الراجل فقد دار خطأ في الإجراءات الجنائية ولا تظهر أنها تم استغلال المال العام، ولاش؟ أنا نعطيكم نموذج. أنا شفت ملف واحد السيد عطاه ميزانية باش يصوب المراحيض المدرسة، صوب واحد جوج المراحيض، شي مجموعة تاع المدارس ما بقاتش لأن كتغير المدارس. شدوك الفلوس حولها وشرى l'ambulance لذاك الدوار. جابوه وفي حاله اعتقال، عبد الله يهديكم، واش دار في جيبو؟ ها l'ambulance، ها الوراق. لا، ما غاديش نضيقوا على المسؤولين لانهم شفاره. راه هذا المنطق هو اللي خطير، حيت تقول كلشي الدولة شفاره وتقول كلشي فاسد وتقول كلشي، وبالحين تجيب انت تطرح الاشكالات وانت فاسد. بغاو يدخلونا لواحد البوتقه ويسدوا لنا علينا فيها، بزاف عليهم. الامور اللي صحيحه صحيحه. انا الا كان واحد رئيس الجماعة كيشفر يمشي للحبس، ولكن لما كان كيشفر نموت باش نحمية. هذا هو الدور ديالي انا، هذا هو الدور ديالي انا. وشنو هو الدور ديالنا كبرلمانيين؟ الى واحد ممثل الامة او رئيس الجماعة تيدير العمل ديالو، غلط في الاجراءات، مشينا قلبنا الاجراءات ما لقيناش الفلوس، لقينا غير الاجراءات الاداريه. لاش غادي نجيبوا؟ لاش؟ وحتى الاهمال يعتبر جريمه. الا ما جمعتيش ديك الفلوس، الضريبة وداك الشيء اللي كاين تاع الجماعه، تعتبر جريمه. الاهمال جريمه، درتي جريمه. قلت لهم اتفقوا نحددوا. ثانيا، كتجي بعض الامور، كيجي العامل ولا المسؤول تيقول لي دير لي الطريق، عندي فيضان، عندي مظاهره. من بعد كيتنقل، كيبقى هذاك، تيقول لهم ديك الفيضانات ودرت هذا الاستثمار، ماشي شغلنا في ذاك الشيء، دوز لهذا الشيء. واسمحوا لي، لهذا هذا الموضوع خصو، وانتم كمسؤولين مسؤولين تحميو الناس النقيين، اما اللي موسخ غير هنيو راسكم. الا ما مشاش للحبس في الدنيا، الا ما مشاش للحبس في الدنيا غادي يمشي لجهنم في الاخره. شكرا سيد الوزير. غادي راه حتى ابليس كان ملك في الاول. شكرا السيد الوزير على حسن مساهمتكم في هذه الجلسة.